طبعا اليوم بناء على طلب الأصدقاء، عندي هواية متابعيني من كل الدول، مو بس من العراق، وأنا أتشرف بيهم انه بالفيديو مالتي احكي فيها عربي. اليوم راح اسوي شوربة شيشبرك بطريقتي الخاصة، بس هنا الشيشبرك اني قبلها منزلت على اليوتيوب مالتي، وان شاء الله راح اخلي لكم الرابط مالتها بصندوق الوصف. هنا راح اخلي ملعقتين طعام مال زيت. بدي احمس البصل والثوم، حبة بصل، فصين ثوم. بعد ما تحمر البصل زين راح اخلي ملعقتين طعام معجون. بهارات هسه راح اذكرهم اني، كل واحد ملعقة شاي: كزبره، كمون، فلفل اسود، كركم، بس الماجي خليت ظرفين. راح انزل 5 اكواب ماي ساخن، وهنا اتركها بس يغلي وانزل بيها الشيشبرك والشعريه. هنا بدا يغلي وانزل بيهم الشيشبرك، 3 ملاعق شعرية، بس احركهم شوية واغطيهم لمدة 7 دقائق بس يتسبكوا مع الصلصه. هنا جهزت الشيشبرك وراح اطفي النار وارفعهم.